المساعدة الكبيرة اللي قاعدين نلقاو فيها من المنتدى ومن فريق العمل مع بعض الكل، يعني هذا شيء أعتقد أنه إيجابي وهام جدا. بالنسبة للتقرير بتاعنا في الشهر هذايا، ما نحبش نقول ثم تنبؤ وقع من قبل ووصلنا له توا. كان من المنتظر أنه باش تراجع التحركات الاحتجاجية في شهر جويلية وأيضا في شهر أوت. وما نحبش نقول تنبؤات، أيضا تحدثنا أنه هناك العديد من الملفات العالقة، والملفات هذه في فترة هذه خلينا نقول فترة سبات أو ضرورة المعالجة نتاعها. بالفعل تراجعت التحركات الاحتجاجية في شهر جويلية، ولعل أهم ملاحظة نقدموها في 3 كلمات. تراجع أولا في التحركات الاحتجاجية بأشكالها الثلاثة، العفوية والتلقائية والعشوائية، وأهم شيء هنا هو التراجع الكبير الملموس في التحركات العشوائية. يعني الاحتجاجات ما خذتش طابع عنيف كما خذته في الأشهر الآخر، وهذا مؤشر إيجابي، وعلى سلطة الإشراف أن تقرأ المقطع هذه بالكدا. هذه الملاحظة الأولانية. إذا تراجع في التحركات الاحتجاجية، استقرار في حالات الانتحار، وارتفاع في حالة العنف. هذه أهم 3 ملاحظات. إذا تراجع في التحركات، استقرار عنف، وفي الانتحار، لكن أشكال العنف اللي قاعدين نشوفوا فيها يعني قاعدة تمشي وقاعدة تزيد وأشكالها المختلفة والمتنوعة. بالنسبة للشهر جويلية، إذا بالنسبة للاحتجاجات اللي شفناها في شهر واللي أشرنا لها في التقرير بتاعنا السابق، يعني محور أساسا حول الجانب الاجتماعي. يمكن نتحدثوا عن الجانب الاجتماعي حول انقطاع الماء الصالح للشراب. تصوروا يعني قبيليك كلمتني إذاعة قال لي احنا في فترة هدنة ونطلبوا هدنة. قلت لهم هذه تحركات ماهيش وراها اتحاد ولا وراها جهة معينة. أعطيكم مثال، في سجنان ثم قرى 50 يوم، أكثر من 50 يوم ما عندهمش ماء صالح للشراب، رمضان وصيف، توصل درجة الحرارة 45 وناس ما عندهمش ماء. تقول له ما تحتاجش على من أجل الماء صالح للشراب. هذا تحدثنا عليه عمنا وتحدثنا عليه سنة وتحدثنا عليه منذ البداية من شهر ماي. قلنا راهو ثم نوعية تاع التحركات توقع في شهر جويلية وأوت حول انقطاع الماء الصالح للشراب وحول انقطاع النور الكهربائي أيضا، وهذا سجلناه وشفناه توا. وتوا تشوفوا بعد كيفاش أكثر أشكال التحركات الاحتجاجية التلقائية مربوطة بالجانب الاجتماعي، ناس عطشة. وبالفعل وقت نشوفوا التصويرة الأولانية اللي فيها هذه المرأة اللي طالب بالماء ماهيش تصويرة مجانية اللي طالبة بالماء. هذه المسألة. أيضا من الأشياء اللي لاحظناها هو هاجس كذلك ثم ارتفاع تاع الأسعار. وشفنا اللي برشا مشاكل عندها علاقه ايضا بمسالك التوزيع، وكأن سلطه الاشراف الجانب هذايا يعني تحدث لكنها مغيبه. تحدثوا على حالات رشوه، حالات التعرش، حالات نقص في مواد، لكن المواجهه مازالت ماهيش في مستوى الانتظارات. دونك كما قلت تراجع في التحركات الاحتجاجيه. المره هذه سجلنا 272 تحرك احتجاجي، فيهم 50 فردي و 222 تحرك جماعي. يعني اذا كان نقارنوا بالشهر السابق نلقاو من 340 تقريبا، يعني هناك تراجع مهم جدا في المساله هذه. بالنسبه للفردي ايضا تنرجعوا لها بعد من 42 ل 50، لكن تو نلقاو الارقام راهو ما تغيرتش. لاحظنا انه هناك تغير في هندسه الاحتجاجات في شهر جويلية اذا كان نقارنوها بشهر جوان. يعني نلقاو انه القصرين ثم الكاف ثم القيروان وسوسه وتونس تجي في المركز الخامس. هذا يعني حاجه اساسيه. راهو ما ثماش صحيح، ثم بعض الولايات عندهم تقاليد اكثر من ولايات اخرى، لكن هذا ما يعنيش انه الولايه الفلانيه هي باش تقعد ديما رائده في المساله هذه. يعني انه القوى الكامله للاحتجاج متوفره في كل ولايه ويكفي باش يجي يكون فتيل. نعطي مثال على هذا.
اذا كان نشوفوا عملناه كامل سنه 2014 نلقاو اني اضعف ولايه سجلت تحركات احتجاجيه هي قبلي. عملناه السنه قبلي اكثر الولايات اللي كان فيها الاحتجاج عنيف وصل حتى للحدود. يعني انه هناك اشياء كامنه في كل واحد، وهذه الاشياء اللي لازم، هذه القنابل الموقوته المخبيه اللي لازم نغزرها. هذاك علاش يعني تقول نراو على مجموعه نتاع كثب رمليه قابله للتحول والتحرك في كل الاتجاهات في كل وقت. هذه مساله ايضا مهمه بالنسبه لهندسه الاحتجاجات. خليني نتعدى الطول لما هو فردي يعني من الانتحار. قلت بليك ثم حوالي 50 حالة نتاع الانتحار، لكن الحالات الانتحار الفعلية مش محاولة الانتحار هي في حدود ال20. إذا كان نشوفوا حالات الانتحار اللي سجلناهم في الشهر هذايا مقارنة بالشهر الآخر نلقاو احنا في نفس تقريبا حالة الانتحار. محاولة الانتحار أكثر شوية الشهر هذايا خلافا للشهر السابق واللي قبله. مالوريزمون سجلنا حالة نتاع انتحار نتاع طفل عمره 10 سنوات في بنزرت. إذا كان نشوفوا الفترة نتاع الانتحار نتاعو وقتاش وفنا في الظروف نلقاها في فترة العيد. دونك تشوفوا الظروف الاجتماعية وتشوفوا قداش الطفل ينجم يكون حساس. بالله وتوا قاعدين، وهذه فرصة نحب نقولوها توا، راهو الوزارة نتاع التربية تتحدث على إصلاح بالنسبة للعودة ومراجعة الزمن المدرسي بربي يا وزارة التربية أيضا مسألة الانتحار رانا لقيناها مربوطة خاصة في فترات الامتحانات. وكانوا تشوفوا في تقريرنا السنوي باش نقدموه بعد في آخر السنة، تشوفوا كل مرة تجي فترة نتاع امتحانات إلا ما تكون معها فترة ضغط وتكون فيها تسجلوا فيها حالات كبيرة نتاع الانتحار. وصلنا في شهر بركة سجلنا 16 حالة قبل 3 شهور. دونك ما فيها بس المسألة هذه نعاودوا نشوفوها. أيضا بالنسبة كيف ما نتحدثوا على انتحار الأطفال، راهو ثم شريحة عمرية مهمة جدا وهي الشيوخ. راهو حالة نتاع انتحار نتاع شيخ تجاوز 80 سنة، حالات نتاع نعم تجاوز 80 سنة، وهذه مش المرة الأولى ومش الثانية ومش الأخيرة. قاعدين نسجلوا في حالات علاش؟ غياب الهياكل الداعمة واللي تأثر والمحيطة بهالشريحة العمرية. ثم شكون ينتحر فقط على خاطر معاه قصوا له الشهرية بتاعه، ولا الغلطة إدارية مش فاهمها، ولا ملقاش دواء، ولا سمع بروحه مريض، ولا قال له باش نجيب لوسبيس، ولا باش نجيب وعليه أيضا كيف ما نوفروا الهياكل بالنسبة للولد الصغار اللي أقل من 15 سنة الأطفال. أيضا هذه الشريحة العمرية هذه راهي في حاجة هي الأخرى للعناية وعناية كبيرة برشا. يعني الشريحة العمرية بالنسبة للمرأة هذه كيف ما المرأة الآخرين ديما حالة الانتحار بالنسبة للإناث أقل من الذكور. وإحنا وفترة كل مرة أنا هي الشريحة اللي تبرز وتكون أكثر. يعني المرة هذه هي الشريحة نتاع 26 35 سنة كانت هي الأكثر حضور في حالات الانتحار. الولايات أيضا تختلف. نقطة إيجابية جدا نسجلوها بالنسبة للقيروان. القيروان تراجعت وهذا شيء مهم جدا في 3 حالات فقط، لكن ثم ولايات أخرى أصبح عندها كل مرة نلقاها في حالة الانتحار موجودة، كيف ما بنزرت، كيف ما جندوبة، كيف ما نابل، وكيف ما سوسة، وأيضا المونستير. هذول تقريبا موجودين. ولايات أخرى تغيب فيها تقريبا حالات الانتحار، كيف ما باجة، كيف ما قبلي، كيف ما توزر، حالات محدودة أيضا. هذه في تقرير الآخرين نقول لكم علاش. وأيضا محاولة انتحار، أهم محاولة انتحار كبيرة برشا اللي تعرفوها الإعلام الكل تحدث عليها، يعني سائقي تاكسي في قصرين اللي طلعوا في الولاية وحبوا وهددوا بالانتحار. من غير ما نزيد نطول عليكم المسألة، هي التحركات الاحتجاجية الجماعية في شهر جويلية. كما تشوفوا لاحظنا أنه هناك 90 حالة تحرك عفوي، 113 تحرك تلقائي. والنقطة المهمة جدا هو
19 تحرك احتجاجي عشوائي. يعني بالفعل هذا مسألة مهمة، يعني تراجع كبير برشا، وإذا كان نشوفوا النسبة المئوية نتاعو نلقاوها في حدود 8.5%، في حين أنه الشهر اللي قبله كان 22%. هذا بالعكس نلقاو أنه الاحتجاجات التلقائية سجلنا في الشهر الآخر 111، المرة هذه 113، يعني نفس الرقم تقريبا، في حين التراجع اللي سجلناه في العشوائي قابلوا تطور فيما هو عفوي. العفوي يخرج من 81 إلى 90 حالة. زوز قطاعات مهمة كانت حاضرة بالنسبة للتحركات الاحتجاجية، لكن نشوفوها تختلف من العفوي للتلقائي للعشوائي. الزوز هما الجانب الأولاني هو الاجتماعي، وكما قلنا الاجتماعي يعني مرتبط برشا بالخدمات، بانتظارات الناس، وخاصة الماء والضوء. هذه مسائل مهمة، معناها مازلنا في السوكي بازي. وأيضا احتجاجات أخرى عندها طابع ديني في عديد الولايات وعديد الجهات بالنسبة لقرار سلطة الإشراف بغلق المساجد اللي ما عندهاش تشتغل بطريقة غير قانونية. هذا أيضا ولد العديد من الاحتجاجات، ونشوفوا أنه البعض من الاحتجاجات هذه كان هو عشوائي، أي كان عنيف جدا. ويخلينا نخبروا أيضا أن زوز قطاعات هذوما مازال يتوفروا على مخزونات كبيرة برشا نتاع احتجاجات، لكن إذا كان برز منها شوية راهو مازال الآخر مازال قبلي. بالنسبة للعفوي نلقاو أنه الجانب الأولاني عنده علاقة أساسا بما هو ديني، والجانب الثاني أقل، سجلنا تقريبا نصف نتاعو وهو السياسي. والسياسي مربوط رد فعل كبير حول سوسة وحول السياحة وحول اللي تحدثنا عليهم المرة الأخرى. وأشرنا في التقرير بتاعنا أيضا إلى مسألة نعاود نقولها مرة أخرى، رانا قاعدين عايشين في الجانب السياسي نوع من الهستيريا الجماعية. الهستيريا الجماعية هذه نتيجة غياب الرؤية وضبابية المشهد بالنسبة للتونسي. وقت نسمع في التلفزيون كل يوم اللي هناك مخططات إرهابية، هناك إرهاب، ولكن المعلومة ماهيش واقفة. يكفي كما صار شيء من واحد في شيكة في بلاصة معينة، شيكة تخلق حالة نتاع فزع كبير برشا. دونك هذه ايش معناها هستيريا جماعية؟ حالة خوف قصوى وحالة نتاع رعب قاعدين عايشينها الناس من جراء المسائل هذه. واحنا قادمين على السنة الدراسية والسنة أيضا رياضية دونك جديدة، دونك بالفضاءات اللي نجم تكون فيها برشا عباد هذه موجودة وحافلات إلى غير ذلك. دونك لازم ناخذ احتياطاتنا بالنسبة للجانب هذا. من غير ما نطول برشا نتعدى ما هو التلقائي. التلقائي تعرفوا الفرق بين العفوي والتلقائي. التلقائي هو اللي يتكرر ويستمر، لكن يقعد ديما ماهوش عنيف، يعني يتحرك في الإطار السلبي. وهذاك علاش احنا التحركات اللي تقعد ديما متواصله ما نعاودوش نرصدوها مرتين وثلاثه، نرصدوها كم مره بركه. وفي الحاله هذه نلقاو انه على جمله 113 عندنا 30 حاله نتاع لاسباب اجتماعيه. 30 حاله لاسباب اجتماعيه. ثم ايضا في التلقائي يجي في مرتبه ثانيه ما هو السياسي، والسياسي ايضا مربوط بالموقف من الارهاب اساسا. ثم الديني، والديني ايضا مربوط كما قلت لكم بقضيه المساجد. مجالات اخرى قاعد ديما موجوده، تقعد ديما تتكرر، لكن لها نقصد هو ما هو اداري. ما هو اداري بمعنى يعني المشاكل التي لها علاقه بالاداره، مثال الامتحانات تاع الريكروتمون، الانتدابات، هذا كلهم قاعدوا ملفات موجوده وما فهمناش. الحاجه يمكن المهمه برشا هو انه خلافا اذا كان نقارنوا بين الفتره هذه وبين عناول، لاحظنا تراجع كبير في الاحتجاجات اللي عندها اسباب بيئيه. يعني كي نقولوا بيئه يعني خاصه عناول البيت هذا ذكرت المسخ والناموس والى غير ذلك.
تراجع، بالرغم انه لاحظنا موجات كبيره نتاع ناموس، لكن ما كانش هذايا الشغل الشاغل التونسي في الفتره هذيك. يعني المشكل قاعد موجود، لكن ما كانش هو الموبيل تاع التحرك. فما اشياء اخرى دفعت له. يعني اذا كان ننظروا سلم الاولويات نتاعو نلقاو حمل الناموسه، لكن ما حملش ارتفاع الاسعار. يعني هذه ايضا من الحاجات اللي لاحظناها. نتعدى اخيرا كيف ما قلت العشوائي كان اساسا مرتبط بما هو ديني، ثم يجي ما هو الاجتماعي، والحالات اللي سجلناها ما كانتش حالات كبيره برشا، لكن يقولوا حالات ماشي كبيره برشا يعني في الحجم نتاعها، لكن في درجه العنف نتاعها ما كانتش شويه راهو. درجه العنف نتاعها كانت مرتفعه، وخاصه ما اللي مرتبط بما هو ديني. وقعت مواجهات عنيفه في بعض المساجد في بعض الجهات بين قوات الامن وتواصلت، معناها مش حكايه 4 ساعات اليوم وغدوه وبعد غدوه. هذا بسرعه بالنسبه للتحركات هذه. ايضا الهندسه نتاع التحركات هذه كيفاش تمت بشكل خاص، نلقاو انه الشهر هذايا الجانب المهيمن هو كان المسيرات السلميه. لاحظنا برشا مسيرات سلميه، وهذه هي النقطه المهمه في الجانب هذايا. ما لاحظناش مرة أخرى نعاودوها، ما لاحظناش تجاوب كبير مع الجهات المسؤولة على المستوى المحلي وعلى المستوى الجهوي وعلى المستوى المركزي. يعني هذه المسائل أيضا ما تمش، يعني ما عيطوش مسؤولين، ما قعدوش مع مضربين، ما قعدوش مع ناس محتاجين، ما قالهمش. ديما وخاصة بالنسبة للماء الصالح للشراب هناك تفهم، يجي المسؤول من عند الشركة ولا يجي المعتمد أو العمدة يقول هناك تفهم وبلغنا وتلقوا الحلول، وديما تلقوا الحلول، لكن الحلول مسألة ماهيش موجودة. قلت قبيليك اللي لاحظناه في التقرير نتاعنا من خلال آلية الرصد نتاعنا هو هناك استقرار، هناك تراجع، استقرار، ولكن هناك ارتفاع. التراجع في التحركات الاحتجاجية، الاستقرار في الانتحار، لكن التطور هو العنف. يعني قاعدين، ولو أن ماناش قاعدين نتناول في المسألة من جانبها الكمي، بل من جانبها الكيفي، أي من خلال متابعات جملة من الملفات واليات الرصد بتاعنا. وهذا ايضا باش يكون موضوع تاع تقرير سنوي ان شاء الله اخر السنه حول العنف في تونس. فان العنف قاعد يمشي يكفي باش نقول واشرنا المساله وتحدث عليها سي رمضان سي مسعود هو العنف اللي قاعد تنتج فيه وسائل الاعلام بطريقه يمكن مباشرة أو بطريقة غير مباشرة، بطريقة مقصودة أو غير مقصودة. هذه كل مسائل ما ندخلش فيها، لكن يكفي باش تشوفوا الكاميرا الخفية، ويكفي باش تشوفوا المسلسلات في رمضان، باش نشوفوا أن هناك عملية أو كأن هناك سعي إلى التطبيع مع العنف. تطبيع مع العنف، معناها نورماليزي لا فيولونس، معناها تقولش عليها باش تولي حاجة عادية وحاجة داخلة في سلوكاتنا احنا. ايضا من الاشكال العنف اللي تحدثوا عليها برشا واللي ماهيش قاعده ناقصه هي العنف المروري، العنف الطرقات. وقت نتحدث عن العنف المروري ماهوش فقط الحوادث نتاع المرور، لا، يعني عدم احترام اشارات المرور والعنف بين السائقين وعنف الحافلات. وهذا ايضا قاعد يمشي وقاعد يجي يكفي باش توقف نهار في المحطه تمشي وتشوفوا توقف المحطه تاع الكيران ولا استنى الكيران وتشوفوا حالات العنف. ايضا توتر كبير برشا في الجانب هذايا نتيجه تراجع خلينا نقولوها خدمات الشركه الحديديه للنقل، شركه توكسي النقل. يعني التراجع كبير برشا وفي خدماتها، ما ثماش احترام المواعيد، ما ثماش حضور والقاطرات ومعناها خدماتها ايضا مدنيه. الشكل الاخر من العنف اللي حدثت عليه قبل واللي نحب نعاود نرجع له توا بخلاف الاشياء الاخرى، وهو العنف الالكتروني. العنف الالكتروني اللي قاعد يمشي وقاعد يجي وقاعد
الحضور نتاعو كبير برشا عبر نلقاوه في الانترنت ونلقاوه في الواحد هذايا. العنف هذايا كبير قاعد يمشي وقاعد يزيد. هذا علاوه على الاشكال الاخرى نتاع العنف، هو العنف الاسري، العنف العائلي، العنف السياسي، العنف الاقتصادي والعنف الاجتماعي. هذه كلها اشياء شفناها وتحدثنا عليها في التقرير تاعنا. فصلنا بين زوج مستويات، العنف في شكله القطاعي والعنف في شكله ايضا الجهوي. وهناك جهات يبرز فيها العنف اكثر من جهات، وهناك قطاعات ايضا يبرز فيها العنف اكثر من قطاعات. واعتقد انه التقرير قدامكم وحاضر فيه ما يكفي من المعطيات بالنسبه للجانب هذايا. واذا كان ثم اسئله ولا اشياء احنا على ذمتكم، وشكرا على الانتباه. شكرا سعد ستار. تو مش خلوا مجال الاسئله، فقط يعني دون ربط آلي نحب نشير الى نقطه فقط ما تغيبش عليكم اكيد. يعني المناطق اللي فيها اكثر التحاق بالعمليات الجهاديه هي المناطق اللي فيها